تكونوا بخير وعلى خير، والفيديو ديالي يلقاكم بصحة جيدة. اليوم جبت لكم واحد الوصفة فعاله ومجربه البرد، الكحبه، اللي عنده الدراري الصغار مراض ما كيبغيوش يشربوا ليه الدواء ولا شي حاجة ولا. المهم هاد الوصفة فعاله ومجربه كما قلت لكم البنات، ديما حتى كنجرب شي وصفه عاد كنجيبها لكم كما كتشوفوا معايا، ومكونات ديالها موجودة في كل بيت موجودة، وما غتحتاجوا حتى شي حاجة، كلشي عندكم في الدار، كلشي موجود. بقاو معايا باش نوريكم الوصفة. هانتوما على بركة الله غادي نبداو الوصفة. غنحتاجوا لفته، غير لفت واحد، وغنحتاجوا معلقه ديال السكر سنيده. غادي نبداو، غادي نحكوها. غنحكوها كاملة. نتوما البنات حكيت النص الاول، حكيته في هادي، دابا نجربوا النص الثاني نحكوه في هادي احسن. البنات هاد الوصفة راها مجربه ونصحوا بها بزاف الناس، وجربتها كما قلت لكم داك النهار. حتى كنجرب شي وصفه عاد كنبارطاجيها معاكم، ما يمكنش شي وصفه ما جربتهاش عاد نجيبها لكم بلا ما نجربها. هانتوما كما كتشوفوا معايا نحن حكينا اللفته. شفتوا هاد الطريفات حكيت بهادي، حكوا بهادي حسن باش كيجي رقيق، باش كيطلق لينا الماء. حنا باغينا هذاك الماء. غنزيدو عليه معلقه ديال السكر سنيده، وغنخلطو مزيان. غنخلطو وغنديروه في الثلاجة لمدة ساعة، ساعة المكانة. غنديروه في الثلاجة لمدة ساعة، غنديرو ومن ساعة ونكملوا الوصفة ان شاء الله. هانتوما من بعد ساعة، ساعة ونص، الوقت اللي خليتوه حتى كتشوفوه بحال هكا. المهم هاد الوصفة راها فعاله، اللي ضربوا البرد، الكحبه، الرواح، كلشي مزيان. دابا غادي نشدوها، غادي نصفيوها. كما كتشوفوا معايا هنا. دابا راه هاد الوقت كلشي مريض، كلشي عيان، الوليدات الصغار الكبار كلشي عيان. هاد الوصفة تعطيوها حتى للصغار، الدراري الصغار اللي مريض. هذا sirop طبيعي وفعال. كتصفيو بحال هكا البنات مزيان، والله غير جربوها وما غتندموش، غتشكروني عليها. جربوا وتشوفوا. كتشوفوا البنات الماء كيهبط. كنصفيو هاد شوية اللي بقى باش تشوفوا معايا شحال ديال، يعني لفته وحده شحال غتخرجنا ديال الكمية. البنات شحال ما خليتوه في الثلاجة، ساعة، ساعة ونص، جوج سوايع، كل ما خليتوه كل ما مزيان. حتى كتصفيو هكا مزيان. بحال هذا الشكل. ها هو البنات هذا ال sirop ديالنا، شتي بحال هكا نعطيو للصغار، نعطيو كلشي يشربوا، الصغير كبير. وهذا ما تلوحوش، هذا بالنسبة للناس الكبار نقدروا ناكلوه معلقه بحال هكا تاكليه، يعني ما غادي يضر، ما والو. هذا بالنسبة للكبار، بالنسبة للدراري الصغار تعطيوهم هذا. هذه راه وصفه فعاله للكحبه، للبرد اللي صدرو كيضرو، خصوصا الدراري الصغار ديما مرض في هاد الوقيته هادي كما كتشوفوا معايا.